السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رايحة نفواياجي بكم لاغريك. اليوم جبت لكم واحد الوصفة ما شاء الله، وصفة يونانية وعليها الكلام، يسموها موساكا. موساكا كليتها بزاف انا في لي ريستورون، عجبتني. Pour commencer notre recette, il nous faut huile d'olive, un pinceau et les aubergines. J'ai allumé mon four à 200 degrés pour mettre les aubergines, pour éviter la friture et tout. Oh, mais moi je mets comme ça, je mets un peu d'huile d'olive. Je les salé déjà les aubergines. Je mets un peu d'huile d'olive sur les deux côtés, comme ça. هكذا يجيو moins gras. Avec l'huile d'olive aussi, c'est bien pour la santé. انا قطعتهم كيما هكا، واحد 1 سنتيمتر ولا 8 مليمتر. Voilà, c'est juste comme ça. انا نكملهم كامل وندخلهم الفور à 200 degrés واحد 10 à 15 minutes et après on revient. Le temps les aubergines ils sont dans le four, nous on va préparer la farce. On met la viande hachée dans l'huile d'olive, نحركها حتى تغير اللون تاعها jusqu'à ça change la couleur. باسكو بزاف يديروا البصل هو الاول، انا ما نحبش ندير البصل هو الاول باسكو لا فيوند، انا نحب لا فيوند تعطي الريحه تاع المقله تاع القليان. فوالا، ومن بعد ندير عليها البصل. هذه طريقتي، يعني كل واحد يدير كيما يحب. انا هكا تجيني بنينه خير والله اعلم. انا نتوما شوفوا كيفاش ديروا. même pas 1 minute et demie 2 minutes هكا. هنا نحطوا عليها البصل تاعنا. انا عندي هنا 2 بصلات ماشي كبار بزاف. نزيدو نحركوهم كيما هكا حتى يذبل البصل تاعنا، ومن بعد نجيو نتبلوهم. Une fois يرجعنا البصل transparent يذبل، on ajoute les tomates. Moi j'ai 2 tomates râpées. Voilà, نخلوهم يزيدو يتخلوها شويه. نزيدو لهم la sauce tomate ici, du purée de tomate. هنا نزيد لها un morceau de sucre comme ça évite تنحي لها l'acidité du tomate. دركا on met les épices. Premièrement on a un bâton de cannelle, on a le poivre noir, du piment fort, du cumin et du sel. هذا واش تحتاج للموساكا.
وكي طيب خلاص نزيدوا لها البرسيل ولا الكورياندر كون فولي. انا عندي البرسيل، عندي الكورياندر سيرجيلي بصح ما نديرهاش، راح نستعمل غير البرسيل. لي زوبرجين تاعنا راهم قريب يكملوا، مازالهم 5 مينيت ونحوهم من الفور. نسيت نقول لكم مع البصلان درت 3 غوس داي اوسي. تحبوا ما ديروش لاي ما ديروش يا با سوسي. بون دوكا نكمل نغطوها. نغطوها ونخلوها طيب بوندون ان كاردور ولا عينك ميزانك يعني. بون لو طون لاصوص تاعنا راهي تكتك كيما هكا راهي طيب، ما مازالهاش بزاف وتكمل. لي زوبرجين تاعنا راهم في الفور طابو صافي صاي نكملوا نطفيو عليهم. نروحوا لاصوص بيشاميل دركا. انا عندي الغوبو تاعي هذا الكومباكت تاعي نخدم به لا بيشاميل. نتوما ديروا لا بيشاميل تراديسيونيل كيما موالفين نديروها في لا كاسرول افيك دو بير و دو سي لي ميم انغريديون سي لي ميم. moi je commence avec du lait, on met cette pelle de mélange هذه. je commence par le lait عندي 500 غرام ouais 500 مليلتر دو lait نص ايطره كيما نقولوا. عندي لو بور عندي واحد 50 غرام de beurre. عندي la farine aussi 60 grammes. تحبوا ديروا 50 aussi pareil. Une pincée de sel, de poivre, فوالا نحب نزيد لها لا نوع مسكاد كوم سا. فوالا سي بون نخلطو. فوالا نديرو البروغرام تاعو، نديرو بروغرام 8 ونخلوه يخدم لا بيشاميل تاعو. هنا لاصوص تاعي راهي وجدت، نزيد لها غير شويه لا بيرسيل، طفيت عليها وصاي نحط لها البيرسيل ونخليها بجهه حتى توجد لي لا بيشاميل. فوالا ومن بعد نكملوا ان شاء الله. بون قبل ما يكمل لي انا الغوبو تاعي بلا بيشاميل نزيد لها شويه فرماج دو 3 بورسيون اي ان بو دو فرماج غابي ونخليه يكمل. فوالا زيد 1 مينيت ونطفي. بون لا روزيت تاعي انا راهي بريسك واجده، كلشي طايب كلشي واجد. نروحو غير نديروه في البلاطو ونحطوه في الفور. هذه لاصوص تاعنا عندي ميت، هذه لاصوص تاعنا، هذا بلاطو اللي يروح للفور. هذه لا بيشاميل ها هي كيفاش طلعت، ها رقعدي تجي خاطره. هذه لا بيشاميل تاع المساكات تجي خاطره ما تجيش تجي ثقيله شويه. هادو لي زوبرجين تاعنا. يلا على بركه الله نحيو برك هذا العود تاع القرفه ونروحوا للمونتاج. نحيو شويه بيشاميل من هذه نخلطوها هنا في الصوص. فوالا كم سا
نحط شويه صوص بيشاميل اوسي في البلاطو او فون دي بلاطو كوم سا. ونجيو نستفو لي زوبرجين تاعنا كوم سا. نديرو ان كوش دي زوبرجين ابخي نحطو لها ان كوش دو نحطو لها لا مواتي تاع لاصوص كوم سا. وقيلا ما راكمش تشوفوا مليح نقرب لكم شويه. فوالا صافا. هنا اللي حبت تزيد شويه فرماج غابي هنايا تزيد، اللي ما حبيتش ما تزيدش. انا ما زيدش باسكو راني درت في لا بيشاميل سي بون. نزيدو نكملو ليطاج الاخرى دوزيام كوش تاع لي زوباجي كوم سا. الفور تاعنا راه يسخن على 180 دوغري وسخون ديجا، غير زدت شعلتو برك. فوالا نزيدو لها لو ريست. هاد البلا فرانشمون سي مانيفيك، ما كليتو في لي ريستورون عجبني بزاف. سي ان بلا كومبلي. فوالا نوزعوها كامل، نغطيو لي زوبرجين تاعنا. ومن بعد نحطو لها بيشاميل. باو الفور راهو سخون. فوالا هنا راهو كلشي طايب. ندخلوه للفور ميم با واحد 20 مينيت ولا غير تكراتيني من الفوق وخلاص ونطفوا عليه. فوالا regardez comme il est beau. بون نروحوا للفور بركا ندخلوه في الفور. شوفوا المساكات تاعنا كيفاش راهي تكتب. شوف هذه تخي باهي صافي كملت البيض. نطفو عليها. فوالا نحطها شويه تبرد ومن بعد نوريها لكم في طبسي التقديم. راكم تشوفوا في المساكه تاعنا ريغاردي راهي سخونه، مازالتها سخونه. ريغاردي كومون يلي. ما تقولوش راهي محروقه، نو ماهيش محروقه. دوك نوري لكم تشوفوا ما شاء الله. والريحه ما نحكي لكمش. بون كنقسموها نجيبو موس خير. بسم الله. نحيوها من بعد هادو ونشوفو كيفاش جات. بسم الله. ريحتها ما شاء الله. Regardez comment il est.
ذاك الجمال. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ذاك الجمال. حطوا لها غير شويه معلوس هكا مع شويه سيترون. فرانشمون مانيفيك. والبنه ما نحكي لكمش، جربوها ورجعوا لي خبر في لي كومونتير. هنا جينا للنهايه، كملنا الوصفه تاعنا بالصحه، بصحتكم وبصحتنا. نتمنى ان شاء الله عجبتكم، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفه عليكم. سمحوا لي طولت عليكم في لا فيديو، مي سي كوم سا. الله غالب سييت نختصر، مي الله غالب ما قدرتش. سي سا لا روسيت سي ان بو لونغ، مي بون ان شاء الله برك تعجبكم. نقول لكم à bientôt dans une autre recette إلى وصفة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.